السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنكمل بقية ريفيجن على concept 1 1.1. اوكي. احنا كنا وصلنا لغاية دي أسئلة المعاصر. اوكي. احنا كنا وصلنا لغاية what happened. اوكي. bull sharks have white back and dark belly. لو هي عندها العكس، يعني لو هي عندها الباك هو الوايت والبيلي هي اللي دارك. اوكي، ايه اللي هيحصل؟ ايوه، هيحصل ايه؟ مش هتقدر ان هي تهجم على الفريسة بتاعتها، مش كده؟ يبقى نقول ايه؟ it can't sneak up on prey by camouflage. مش هتقدر ان هي تصطاد الفريسة by camouflage. اوكي. طيب تعالوا بقى نشوف هنا كده correct the underline words. يعني هصحح الكلمة اللي تحتها ايه خط. اوكي. هنا الكلمة اللي تحتها خط هتبقى number 1. Arctic foxes have extra large ears that help them stay warm. ليه بقى؟ بدل extra large هتبقى ايه؟ ايوه تبقى short. تبقى ايه؟ short. خلاص. number 2. bull sharks can live in salt water only. طبعا البول شارك ما بتعيش في المية المالحة بس. طيب هي بتعيش فين كمان؟ شاطرين، في الفريش ووتر كمان. يبقى هنا هشيل كلمة only واكتب and fresh water. يبقى هخلي salt water زي ما هي واكتب and fresh water. خلاص. طيب number 3. Panther chameleon has a very long sticky feet to hunt insects for feeding. الكاميليون الحرباية بيبقى عندها ايه طويل وبيبقى ستيكي كده. يعني ايه ستيكي؟ يعني ملزق كده عليه مادة لزجة. اوكي، علشان تلزق فيها الايه الانسكت. طبعا مش فيت، مش هي مش بتصطدم برجلها، امال ايه؟ عندها تانج. تمام. طيب number 8. Number 8 بيقولي complete the following sentence by choosing the correct answer from this between brackets. يعني هنا ده زي complete بس هو حاطط لي الكلام اللي أنا هكتبه. خلاص between brackets وأنا هختار منهم الكلمة الصح. تمام. Number 1 بيقولي polar bear can live in ايه بقى؟ اختار ايه؟ cold ولا hot regions؟ ها، طبعا البولار بير بيعيش فين؟ في الكولد. يبقى انا هنا هعمل underline عند كلمة ايه؟ cold. تمام. طيب as it has thick white ولا thick brown fur؟ البولار بير بيبقى عنده ايه؟ ايوه كده thick white fur. thick white fur. طيب number 2. short ears of the Arctic fox is considered as structure adaptation ولا behavior adaptation؟ تعالوا كده، هو بيسألني عن ايه؟ عن الايرز. الايرز دي حاجة في الجسم، مادام حاجة في الجسم تبقى ايه؟ structure adaptation. طيب while the painting of the fennec fox is considered as what adaptation؟ ايوه behavior، لان دي حاجة هو اللي بيعملها بقى بنفسه. طيب Arctic fox can live in الأركاتيك فوكس بيعيش فين؟ في الكولد. الأركاتيك فوكس بيعيش فين؟ في الكولد. cold region اللي هي ايه؟ المناطق الباردة. لكن it has what ears؟ الإيرز بتاعته بتبقى ايه؟ بتبقى short. الإيرز بتاعته بتبقى ايه؟ short. اوكي. طيب استنوا كده بقى نكمل بقية الأسئلة. نشوف بقية الأسئلة بتاعتنا. هنا بيقولي give 2 examples of animals which their bodies are covered by brown fur and mention the importance of this fur for each of them.
الفيرست animal خلاص، هو هنا الفيرست animal بيبقى fox. اوكي، وبيبقى لون اللي بيعيش فيه البراون فير helps to eat to ايه. طبعا هيبقى مين ده؟ الاركاتيك فوكس. ده مين؟ الاركاتيك فوكس. تمام، يبقى ده الاركاتيك فوكس بتاعي. طيب بعد كده هوت الفير بتاعه بيساعده ان هو يعمل ايه؟ hunt the prey. hunt the prey او اسمها sneak up on prey. اللي مش فاكر sneak up يقول hunt prey. طيب the second animal، الانيمال التاني بيقول لي ان هو بيبقى عنده brown fur. brown fur بيبقى in ايه؟ بيبقى عنده براون فير وبيعيش فين؟ في الفورست. في الفورست، صح كده؟ ده اسمه فورست بير، وبيبقى hide among the trees. hide among the trees. اوكي، طيب نشوف بعد كده revision number 4. revision 4. choose the correct answer. The following characteristics are from the characteristics of كابوك tree except. يعني كل دول بتوع الكابوك ما عدا ايه. تعالوا كده نشوف الكابوك ايه الحاجة اللي مش موجودة فيه. number A large leaves. B hand shaped leaves. C buttress roots. D yellow seeds. الكابوك عايزين الحاجة اللي هي مش موجودة فيه. large leaves، ما عندهاش large leaves، ما عندهاش ايه؟ large leaves. طيب number 2 among animals that have camouflage adaptation to hide from predators are. مين بقى الانيمالز اللي ممكن ان هي تعمل camouflage علشان تستخبى مين؟ البريداتورز، الاعداء بتوعها اللي عايزين ياكلوها. number A البنجوين and polar bear. polar bear and bats. polar bear and panther chameleon. panther chameleon and penguin. طبعا هتبقى البولار بير والبانثر كاميليون، هما الاتنين مع بعض، صح كده؟ طيب عشان هما ايه؟ واحدة بتغير لونها والتاني بيبقى لونه وايت، لون السنو. number 3 white leaves are considered as adaptation of wildland plants to what? A search for water below soil surface. يعني هنا الورق العريض ده اللي يعتبر adaptation للwetland plants. البلانتس بيعيش في الأرض اللي هي مبلولة كده شوية أو رطبة أو فيها مية. بيبقى عبارة عن إيه؟ بتبقى ليه عريضة كده؟ علشان number A تبحث عن المية تحت السويل. number B get large amount of sunlight علشان تمتص كمية كبيرة من الsunlight. هي دي ممكن صح، لكن اللي قبلها هي أصلا عايشة في المية، فمش هينفع إن هي إيه تبحث عن مية، هي أصلا عندها مية كتير. number C keep animals away from plants عشان تبعد الانيمالز عن البلاند. number D resist the water waves عشان تقاوم الويفز بتاعت المية. طبعا الحاجة الصح اللي عندي هتبقى number A to get large amount of sunlight زي الليلي plants كده. اوكي، طيب نكمل كده مع بعض. give reason for the following. the shape of pine tree leaves is like needles. ليه الشيب بتاعها
عامل زي النيدلز. ليه؟ فاكرين عاملة زي الإبرة كده وصغننة كده، الباين تري اللي بتبقى مثلثة الشكل وبنستخدمها في أعياد الكريسماس، أو بتبقى موجودة في السنو، بتعيش في السنو. طيب كل ده بيخلي الليفز بتاعتها تبقى نيدل عشان إيه؟ to keep أو to prevent loss of water. to prevent loss of water عشان تمنع البلانت إن هو يفقد المية بتاعته. طيب complete. The what tree branches grow and gather on the top of its trunk to prevent animals from eating them. البرانشز بتاعت أنهي tree أوكي بتبقى موجودة وبتكبر عالية جدا علشان تمنع الأنيمالز إن هو ياكلها. طبعا كلنا عرفناها، الأكاشيا تري. الأكاشيا تري محدش بيطولها غير مين؟ الحيوانات الطويلة جدا. طيب while what has tan colored coat that provides camouflage in sandy rocky environment. لكن أنهي animal كان عنده tan؟ الفينيك فوكس. فينيك فوكس. اوكي طيب نكمل كده مع بعض يا ولاد. Number 2. Both of Arctic fox and the pine tree survive in what habitat? While both of the panther chameleon and the kabuk tree survive in what habitat؟ الأركاتيك فوكس هو والباين تري بيعيشوا فين؟ في السنو. سنو يبقى أول واحدة كده نكتب سنو. لكن البانثر كاميليون والكابوك أيوة في الرين فورست. رين فورست. تمام كده. طيب number 3. The thick fur coat helps what fox hunts in deep snow, while the blood movement in the feet of what keep their toys from freezing. تحميه من الفريزنج. أنا سامعة الناس الشطورة بتقول إيه بقى؟ الأركاتيك فوكس بيبقى عنده thick fur. طيب while البلاد بيبقى فين؟ في البنجوين. البلاد ده احنا عارفينه في البنجوين blood movement. طب number B. Just as we send a message via mobile, so some types of trees send a message through the wind. احنا بنبعت مسج من الموبايل، نفس الكلام بيحصل ان بعض التري بتبعت برضو مسج through the wind. عايز هو ايه؟ mention the name of 2 trees that can send a message through the wind. عايز اسم التريز اللي 2 منهم اللي كانوا بيبعتوا مسج عن طريق الويند. مين؟ هما 2 احنا كنا قلناهم في نفس اللسن، أكاشيا تري والكابوك تري. أكاشيا تري والكابوك تري صح كده؟ طيب number 3. Look at the opposite figure, then answer the following question. Number A. Give 2 examples of animals that live in this habitat. عايز 2 من الانيمالز بيعيشوا في الصورة اللي قدامي. الصورة اللي قدامي هي صورة ايه؟ desert. طب احنا اخدنا مين بيعيش في الديزرت؟ الفينيك فوكس والأجما lizard. طيب number B. Give 2 example of plants. عايزة بقى 2 plant بيعيشوا في الديزرت. عندنا كتير أخدنا. مين يفكرني؟ بالم تري وباربري فيج. بالم تري وباربري فيج الاتنين دول بيعيشوا في الديزرت. طيب number C. Put right or wrong. Plants of this habitat are characterized by having long thick roots. البلانتس اللي بتعيش في الديزرت دي بيبقى عندها long و thick roots. صح، يبقى عندها كده دي right. ليه؟ علشان توصل
الجراوند ووتر علشان تديها للمية اللي تحت الأرض، علشان تديها لمين؟ للبلانتس، عشان هو بيبقى عنده نقص في المية. طيب number 2. Plants of this habitat have large wide leaves. البلانتس بتاعتها بيبقى عندها large wide leaves. طبعا wrong. لو هي عندها large wide leaves الرياح هتقطعها، الويندز هتقطعها، مش هتخليها سليمة. طيب نيجي بعد كده lesson 4. revision على lesson 4. number 1. choose the correct answer. choose the correct answer. number 1. the trunk of acacia tree. Okay, the trunk of acacia tree stores the what as the hump of the camel store what. أيوة حبايبي طبعا كلهم عارفين الإجابة تبقى number الأكاشيا بتبقى store water، لكن الكامل store fat، يبقى number D. number D هي الإجابة الصح بتاعتي. all the following sentence are correct about stomach except، يعني كل اللي جاي ده صح عن الstomach ما عدا إيه؟ it has teeth and tongue. of course هي أول واحدة طبعا هتبقى wrong، لأن استحالة هي يبقى عندها إيه؟ teeth و tongue. تمام؟ طيب number 3. all the following organs belong to the respiratory system except. كل اللي جاي ده يعتبر تبع respiratory system ما عدا مين؟ شاطرين stomach. طيب give a reason for the following. saliva is very important in your mouth. السلايفا بتعمل ايه؟ برافو عليكم. احنا قلنا saliva بتعمل change starch into sugar. change starch into sugar. بالإضافة كمان إن السلايفا help in swallowing of food. help in swallowing of food بتساعد في عملية البلع، عشان بتخلي الفود يبقى moist. moist يعني إيه؟ يعني رطب. في بعد كده lesson ده تكملة lesson 4. both right and wrong. Caracal and fennec fox can hide in the desert as they have white color. هل الكركر بيبقى عنده white color؟ طبعا wrong. اوكي بيبقى ايه؟ wrong. نيجي بعد كده عندي number 2. body of أجمل lizard and panther chameleon are covered with scales. بتتغطى بالسكيلز. هتبقى ايه؟ wrong طبعا. معلش كده صح، نمسحها كده نكتب wrong. اوكي number 3. dogs eat meat that is very difficult to digest compared with grass. طبعا معلش يا ولاد كده دي احنا قلنا ان دي ايه؟ دي right. sorry number 2 هتبقى right. number 3 هي اللي wrong. اوكي ماشي، لان طبعا الميت ما بتبقاش difficult، الميت بتبقى easy. خلاص الجراس هو اللي بيبقى difficult. طيب بعد كده what happened if the small intestine was not supplied with blood vessels in the human body. ال small intestine مش هيبقى فيها blood vessel. اللي هيحصل، طب هي بتعمل ايه اصلا بالبلاد vessels لو انتوا فاكرين؟ هي كانت بتعمل ايه؟ absorption. بيحصل فيها absorption. يعني ايه absorption؟ يعني digested food او nutrients اللي هو الاكل المهضوم او العناصر الغذائيه بقى اللي انا خلاص خدتها من الفود بتتنقل تروح للبلد، علشان البلد ياخدها يعمل لها ايه؟ يوصلها to all the body parts. تمام؟ طيب
بياخد البلاد النيوترينز من السمول intestine عن طريق ايه؟ البلاد vessels. طيب if there is no blood vessels، لو ما فيش blood vessels هل هتحصل عملية الابزوربشن؟ no. يبقى أنا هكتب كده in no absorption is occurred، أو نكتب no absorption of food وخلاص، صح برضه. أوكي تمام. طيب أنا بحاول يعني أقول لكم أسهل الإجابات اللي انتوا تقدروا تكتبوها. مديني هنا الفيجر اللي قدامي ده وعامل لي ليبلز عليها نمبر A و B. اوكي، وهنا هيسألني بقى بعض الأسئلة وانا هقول نمبر what او اسم الحاجة ديت ايه. اوكي، يبقى study the following diagram then answer the questions knowing that tube A through which the air passes while tube B through which food passes. يعني هنا بيقول لي تيوب A الايه الاير بيعدي منها، وتيوب B الفود هو اللي بيعدي منها. طيب تعالوا number A represents what. بصوا كده معايا، انا عندي الفارنكس فوق اهو. اوكي، الفارنكس اهو. بعد كده الفود بيمشي في الفارنكس يدخل في ايه؟ لو احنا في الريسبيراتوري في الدايجستيف سيستم، بعد الفارنكس في esophagus. برافو عليكم، في الاسوفيجس. لو انا في الدايجستيف سيستم يبقى انا في الناحيه دي، يبقى نمبر بي اسوفيجس. طب افرض انا في الريسبيراتوري، يبقى الاير هيدخل في الفارنكس وهيمشي بعد كده في نمبر A. نمبر A اللي هتبقى ايه بقى؟ اسمها ايه؟ تراكية. تراكية. اوكي، نكتب كده مع بعض. يبقى نمبر 1 A هتبقى تراكية، represent يعني بتمثل A، تراكية. نمبر 2 tube B esophagus، وعرفنا ليه. طيب نمبر 3 tube A connects للفارنكس to the E. بتوصل الفارنكس لإيه؟ لللونجز، صح كده؟ يبقى تيوب A بتوصل الفارنكس لللونجز. اوكي. طب تيوب B stomach طبعا. اوكي، للستومك. طيب نمبر 5 تيوب A تبقى خاصة بأنهي سيستم؟ respiratory، لكن تيوب B digestive. تمام كده يا ولاد؟ خلاص؟ طيب نيجي بعد كده لمراجعة lesson 5. Number 1 air is important for human, fish and animals because الاير مهم للانيمالز والهيومن علشان ايه بقى؟ contains carbon dioxide عشان هي فيها carbon dioxide ده المهم for breathing. طبعا لا. contains carbon dioxide is important for digestion. طبعا لا، هو مش مهم طبعا عملية الهضم. contains oxygen important for breathing. right. طب نقرا كمان اللي تحت. contains oxygen important for digestion. لا، هو الأكسجين بيبقى importance for breathing. يبقى الإجابة بتاعتي هتبقى number C. number C. طيب نيجي بعد كده number 2 cutting down rainforest may help human to make furniture but also may cause disappearance of what. لما أقطع التري والفورست الغابات عشان اخد الخشب بتاعها واعمل منه الفرنيتشر، اوكي، ده هيبقى حاجة مفيدة طبعا، لكن هي هتضر ايه؟ هتضر او هتؤدي لاختفاء. disappearance يعني اختفاء. اختفاء مين؟ طيب تعالوا كده نشوف. الليزرد ولا البول شارك ولا البانثر كاميليون ولا البولار بير؟ طبعا هي الليزرد بتعيش في الديزرت، لكن البانثر كاميليون هي اللي كانت بتعيش فين؟ في الايه؟ في الفورست. عشان كده هي اللي هتبقى هيحصل لها disappear لو انا قطعت كل الايه؟ الفورست. number 3 all the following living organisms need food and they get oxygen from air to obtain energy except. كل دولت بيحتاجوا الأكل، صح كده؟ وبياخدوا
الأكسجين من الإير ما عدا مين؟ طبعا هتقولوا لي كلهم يا ميس، ما هو كلهم بيحتاجوا أكسجين وبيحتاجوا فود أوكي علشان ياخدوا إنرجي، بس انتوا ما خدتوش بالكم من كلمة إير. أوكي، انتوا ما خدتوش بالكم من كلمة إيه؟ إير. كله بياخد من الإير ما عدا مين؟ ما عدا البول شارك بتاخد الأكسجين بتاعها من الووتر. عشان كده بقول لكم تقروا كل كلمة يا ولاد، تقروا كل كلمة. طيب تعالوا هنا بقى بعد كده give reason. air pollution is dangerous for human while water pollution is danger for frog and human برضه. ماشي. طيب ليه الاير pollution؟ لأن الإنسان إيه؟ breathe in air. طيب والwater pollution because it need to drink clean water. صح كده؟ لكن هنا بيقول لي الفيش بقى مهم من بتتدرب للووتر pollution. ليه؟ لأن الفيش أصلا need water بس، بتحتاج الووتر بس. صح كده؟ يبقى نكتب إيه بقى؟ هنكتب because human breathe in air and drink water but fish breathe from water. أوكي؟ طيب تعالوا بعد كده نشوف both right and wrong. Number 1. Human can pollute the environment but he can't restore it. هل ده صح؟ لا، احنا خدنا الطرق ان هو يحافظ عليه. يبقى هنا الهيومن ممكن فعلا ان هو بيضر البيئة، لكن ممكن ان هو يحافظ عليها. تمام. Number 2. Both lungs and gills are organs that present in the digestive system. طبعا هل هي صح؟ اوكي طبعا wrong. هي مش موجودة في الدايجستيف، هي موجودة في respiratory. When an ecosystem is completely polluted, no longer organism can live in it. لما بيحصل ان الايكو سيستم يعني النظام البيئي اللي احنا عايشين فيه ده كله بيتلوث، طبعا كل الليفينج اورجانيزم مش هتبقى عايشة. يبقى دي right. تمام. يبقى number 3 right. طيب بعد كده هو بيقول لي ايه؟ if you travel to the environment of Arctic foxes, which of the following advices is wrong؟ أنهي نصيحة من دولت هتبقى غلط لو انت مسافر ورايح للبيئة اللي بيعيش فيها الأركاتيك فوكس. Number 1. You have to wear heavy clothes. لازم تلبس هدوم تقيلة. طبعا لازم ألبس عشان هو بيعيش في المناطق الايه الكولد. Number 2. You have to eat more hot food. لازم تاكل أكل سخن كتير، أكيد طبعا عشان أتدفى. Number 3. You have to drink more cold water. لازم تشرب مية ساقعة كتير. طبعا لا، أصلا الدنيا ساقعة فهحتاج أشرب cold water ليه؟ يبقى دي wrong. طب نشوف برضو الباقية. Number 4. You have to drink more hot drinks. لازم تشرب حاجات سخنة كتير. طبعا دي صح. يبقى الحاجة الغلط اللي عندي اللي أنا مش هاخد بيها اللي هي number 3، إن هو هيخليني أشرب مية ساقعة وأصلا الجو بيبقى إيه ساقع. طيب بعد كده بيقول لي choose. عندي هنا 3 columns، يعني هنا عندي الليزرد هختار لها ايه؟ الليزرد بتعيش فين؟ يبقى number 1 بتعيش فين؟ في الديزرت، يبقى number B. طيب واختار لها ايه بقى من اخر column؟ take in oxygen from air. تاخد الاكسجين من الاير، صح. يبقى هنا يبقى number 1 هتاخد من اول column B، هتاخد من الكولوم اللي بعده A. fish طبعا تعيش فين؟ في الووتر، يبقى نمبر سي. يبقى انا خدت الديزرت وخدت الووتر وخدت هنا الفيش والليزرد عشان ما ناخدهمش تاني. طيب بتاخد الووتر منين؟ طبعا from water. بتاخد الاكسجين from water. طيب نمبر 3 بينجوين. بينجوين بقى طبعا بقالي A بيعيش في البولار ريجن، كمان take oxygen from A from air. تمام كده from air.
لأن طبعا مش هينفع تاخد الاير والووتر from air. تمام. طيب يبقى احنا كده خلاص خلصنا lesson 5. نبدأ بقى في lesson 4. lesson 6 هنا number 1 cross out the odd word. طبعا هنا ال odd word هتبقى ايه؟ يلا بقى كلنا كده نقرا ونشوف ال odd word هنا هتبقى ايه. ايوه بالظبط كده. ليه بقى؟ لأن الفروج والسلامندر والتوت كلهم بيبقوا ايه؟ amphibians. ماشي، ما عدا طبعا مين؟ الأجعم. طيب number 2 water lilies fish palm tree amphibians. ها كلهم يلا هتبقى ايه؟ كلهم بيعيشوا فين؟ الووتر ليلي والفيش كلهم بيعيشوا في المية ما عدا البالم تري بتعيش في الديزرت. طيب number 3 golden frog panther chameleon كابوك تري and acacia tree. لازم الاقي علاقة ما بينهم كده علشان اعرف يعني هما بيعيشوا ايه، بياكلوا ايه، جسمهم متغطي بايه، لازم الكلام ده كله. خلاص، يعني كل دولت بيعيشوا فين؟ كلهم بيعيشوا في الرين فورست ما عدا مين؟ ما عدا الأكاشيا بتعيش في السافانا. تمام. طيب give reason amphibian are endangered species. الأمفيبيان في حالة endangered species. ليه بقى؟ لأن النمبر بتاعها قلنا إن هو بقى بيقل في last few years اللي فاتت. الييرز اللي فاتت لاحظنا إن النمبر بتاعها قاعد يقل. يبقى أقول كده because its number decreases in the last few years. طيب بعد كده عندي question number 2 write the scientific term. number 1 a type of living organism that can breathe in air and water. نوع من أنواع living organism بتتنفس في المية وفي نفس الوقت في الووتر في الاير. يبقى مين؟ frog. اوكي، frog أو بنسميها amphibian. تمام. number 2 an organ with structure adaptation that enabled to breathe in water. organ عبارة عن structure adaptation بيخلي التود breathe in water. التود ده amphibian، والأمفيبيان لما بتنفس في المية بيبقى عن طريق مين؟ السكن. اوكي، يبقى احنا نكتب skin. number 3 the grassland habitat of acacia tree in which we can't find amphibians during dry seasons. ليه مش بنقدر نلاقي الامفيبيان في dry seasons؟ ليه؟ السافانا دي نوع من انواع الغابات بتعيش فيها الأكاشيا تري، لكن بالرغم من كده ما بنقدرش نلاقي فيها مين؟ الأمفيبيا. طيب بيقول لي هنا عايز بقى تكتب له a plant and an animal which live in the following environment. يعني الديزرت عايز animal بيعيش فيها و plant. طبعا animal عندي حاجات كتير، عندي مثلا فينيك فوكس. اوكي، بالنسبة للبلانت عندي الباربري فيج. طيب الرين فورست، في الرين فورست الانيمال عندي البانثر كاميليون، والبلانت مثلا عندي كابوك تري. طيب بعد كده البولار ريجن عندي كتير، عندي البنجوين مثلا، والتري عندي الباين تري.
السولت ووتر. عندي البول شارك بتعيش في الاتنين، السولت ووتر والفريش ووتر. وعندي كمان بالنسبة للبلانت عندي المانجروف تري. ماشي. طيب نكمل كده مع بعض. If you are one of the scientists who help amphibians survive, you can do all the following for its habitat except. دلوقتي الساينتست بيساعدوا الامفيبيانز ان هم يكونوا احياء ويعيشوا كويس، فهم ممكن يعملوا كل ده ما عدا ايه؟ Number 1 removing air pollutants، يشيلوا air pollutants، طبعا صح. Number 2 removing water pollutants، برضو صح، ان هم ينظفوا المية والهواء من الملوثات بتاعتهم. طيب Number 3 removing their natural predators، يشيلوا الحيوانات المفترسة اللي بتاكلهم، طبعا دي برضو صح. Number 4 removing water from ponds and streams، هل هيقدروا يشيلوا المية؟ لا طبعا، دي بقى بالظبط هتبقى wrong، يبقى أنا دي مش هنقدر نعملها، الساينس مش هيعملوها. ليه بقى؟ لأن هم أصلا بيعيشوا فيها، دي الناتشرال هابيتات بتاعتهم بتاعت الأمفيبيان، يبقى ازاي هم يشيلوها؟ خلاص، يبقى نقول كده because amphibians live in ponds water okay to get oxygen from water، بياخدوا منها وان هم بياخدوا الاكسجين من الووتر. تمام كده. طيب عندي بعد كده موديل اكزام عن concept 1.1، تعالوا كده نحله وكل واحد يحل برضو قبل ما انا اقول الاجابه ويدي نفسه درجه. Number 1 The insulating layer of fat and thick downy feathers in penguin play an important role in penguin adaptation to the environment where they trap against the skin. يعني ايه الكلام ده؟ بيقول لي الطبقة العازلة اللي موجودة من الفات في البنجوين هي كمان والريش بتاعه دوت بيبقوا مهمين جدا علشان يعمل adaptation. اوكي، ويدخل ايه بقى؟ يدخل ايه لجسمه؟ الورم ووتر ولا cold water warm air cold air؟ طبعا احنا كنا حالين قبل كده الكلام ده مع بعض في الريفيجن. اوكي، هتبقى warm air. طب number 2 the color of the body coat of Arctic fox were changed according to the season. This considered as a type of. يعني الكود بتاع الاركتيك فوكس لما بيتغير مع الصيف والشتاء ده يعتبر ايه؟ نوع من ايه؟ change the way of breathing، علشان يغير طريقة التنفس. structure adaptation، نوع من structure adaptation. ولا change of the way of drinking، عشان تغير طريقة الشرب بتاعتها. ولا behavior adaptation؟ طبعا structure adaptation. طيب Number 3 In dry desert most plants need to grow to get water from sand soil. في الديزرت plant، اوكي، في الديزرت يعني البلانت بيبقى محتاج ايه علشان ياخد المية؟ هيبقى محتاج ايه؟ طبعا long roots اللي هي الجذور الطويلة، long roots. طيب Number 4 The food moves into the stomach through what؟ الموفز بيروح للاستومك عن طريق مين؟ esophagus mouth small intestine tongue. طبعا عن طريق الاسophagus. Give reason. Gills is a unique physical adaptation in fish. ليه بقى؟ ليه الجيلز تعتبر حاجة مميزة جدا للفيش؟ to get oxygen from water to respire. okay؟ عشان تعمل respire from water and get oxygen from it، تاخد المية من الووتر. Number 2 both right and wrong. Both salamander and fish can breathe
through lungs. السلمندر والفيش بيتنفسوا من lungs؟ طبعا wrong. الفيش بتتنفس عن طريق مين؟ الجيلز. اوكي. Number 2 in polar environments the sandy colored في البولر طبعا مش هينفع. اوكي يبقى دي wrong. Panther, chameleon and lizards can use one of their eyes واحدة بس من eyes for searching. طبعا wrong. احنا عارفين ان الكاميليون بتستخدم الاتنين. اوكي. الليزرد ما بتقدرش، هي كاميليون بس بتستخدم الاتنين، واحدة للآيز واحدة للدينجر. واحدة من الآيز عشان تبص فيها على البري، والتانية للدينجر تشوف إذا كانت نفسها في خطر ولا لأ. طيب number 4 adaptation to store water is an important character for plants that live in dry desert environment. أكيد طبعا بيقول لي هنا علشان نخزن مية. أوكي، ده نوع من أنواع التكيف في تخزين المية، خاصة في البلانتس اللي بتعيش في الديزرت عشان بيبقى عندها dry. طبعا دي right. What happen if؟ ماذا يحدث لو the diaphragm moves upward during exhalation؟ لو الدايفرام مشي لفوق، طلع لفوق عن طريق exhalation، ايه اللي هيحصل؟ السايز بتاع الchest هيقل and air carry carbon dioxide go outside the lungs. اوكي نقولها تاني. chest decreases and carbon dioxide goes outside the lungs. Correct the underlined words. The blowing grassland is one of the natural changes which cause severe damage to the agriculture fields. بدل blowing هتبقى ايه؟ floods. يبقى دي هتبقى floods. Number 2 reptiles like toads have two different ways for breathing. طبعا التودز مش reptiles، التودز amphibians، يبقى نكتب amphibians. Number 3 fish use gills to take carbon dioxide from water. طبعا هي بتاخد الأكسجين. Number 4 golden frog is an extinct species. هل هي انقرضت؟ لا طبعا هي ايه؟ endangered يعني على وشك، قربت. اوكي طيب give only one example of behavior adaptation in bull shark. عايزاكم هنا تدوني example على behavior adaptation في البول شارك. أي example. ممكن احنا نقول مثلا إن هي can hunt in different places in salt water or fresh water. Okay. Write the scientific term. Number 1 it covers the body of some type of bears to keep its body warm and to blend in with the snow. هنا بيقول لي write the scientific term. ايه هو الحاجة اللي بتبقى مغطية جسم البيرز وبتخلي البادي بتاعه بيبقى دافي وبتعمله blend in snow؟ طبعا هيبقى ايه؟ thick white fur. Number 2 a feature present in bull shark in which the lower surface of its body is lighter than its upper surface. الحاجة اللي بتخلي الجزء العلوي من البول شارك بيبقى دارك والجزء السفلي بتاعها بيبقى أبيض، يعني بيبقى فاتح، دي سميناها ايه يا ولاد؟ كان ليها اسم كده قلنا ده جزء من أو نوع من الكاموفلاج، كنا سميناها counter shading. Number 3 a plant lives in salt water environment and it has long roots to resist water waves.
تمام كده. انهي نوع من انواع البلانت اللي بيعمل كده؟ بيعيش في السولت ووتر وبيبقى عنده لونج روتس عشان يقاوم التيارات بتاعة المية. mangrove tree. mangrove tree. Number 4. a liquid substance in the mouth. طبعا كلكم عرفتوه. saliva. saliva. اوكي. بعد كده بيقول لي هنا ايه؟ عايز الاود وورد. penguin, acacia tree, pine tree, polar bear. طبعا اكاشي كلهم بيعيشوا في الكولد ما عدا الاكاشي بتعيش في الديزرت. اوكي، كلهم بيعيشوا في السنو ما عدا الاكاشي. بانثر، كاميليون، فينيك فوكس، بول شارك، اجما ليزرد. ها، طبعا البول شارك. ليه؟ كلهم بيعيشوا على اللاند ما عدا البول شارك بيعيش على او ان ووتر. اوكي كده حبايبي كنا خلصنا ريفيجن على concept 1.1. يا رب المراجعة تفيدكم، ولو في أي سؤال اكتبوا لي حبايبي، وما تنسوناش باللايك والشير والسبسكرايب. وشكرا ليكم على كل المشاهدين والمتابعات بتاعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.